قلب أبيض ما بيعرف الشر، بيحافظ على رفقاته وبيحفظ السر. يحافظ على السر، هي معدومة عند الكل. هو متعذب وعن أهله متغرب، والحدا اللي فيكن هي صفاته يرفع ايده. نزعتولي امها للطبخة، الله ينزع مساكم. هلا صرتوا كلكم قلوب بيضة وصفيانين. عفوا يا سيد قمر. نجم. اسف سيد كوكب، ما تواخذنا يعني، بس ليش يعني المجتمع الاسباني دائما بحس حاله مظلوم وبحسوا دائما حالهم ملايكة؟ مايا عم بحكي عنك، تفضلي لعندي. جوجو بركي رحت لعنده سحرني وقلبني ضفدع، ما بدي، روحي انت. انه انا معلش قلبني. ليه روحي. طب بلش فيي انا مستر ستار استاذ نجم. ياسمين بنت مشمشة مواليد 90. عم تضحك يا رامي ابن بلورة، جاي دورك بعد شوي. ايه يا ياسمين، انتعاج الاوزون عم يخبرني انه عندك اسرار، بتحبي نحكيها هون ولا نحكيها على انفراد؟ Oh my God، كيف عرفت؟ طيب معلش بس فيك تحكيني برا على انفراد please، بيكون احسن. ما بيلزم، لا تواخذوني يا جماعة، بشوفكم بعد شوي.